بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة حول الأمثال، ويضرب الله الأمثال. ما هي أسئلتك المصيرية، وما علاقتها بالأمثال القرآنية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. الأمثال استعارات ومجازات تضفي على المعاني المجردة صورا حسية من الطبيعة أو من طبائع الخلق والناس، تسهيلا وإيضاحا وأبلغ في تقبل النفوس. وكلما دقت المعاني التي ينقلها التمثيل كلما احتاجت للتمثيل، وكلما كانت المعاني مجردة أو غيبية كلما احتاجت للتجسيد. فالعقول منافذها الحواس، تلتقط لها مادة أولية يتحرك فيها الفكر لتستنبط منها ما فوقها. وأي شيء من هذا الحس لا يوجد في المعاني المجردة أو الصور الغيبية، مما يصعب على العقل إدراكه. ولما كان غرض السماء البيان كانت الأمثال أدواتها أو بعض أدواتها لإحضار المجرد في لباس المحسوس. ومع ذلك يظل التمثيل القرآني أعمق من التجريد الذي يستهوي الفلاسفة، إذ يلبس التمثيل القرآني مرة أخرى أثوابا، كل ثوب منها معنى، من تحته معنى، كما ورقة شجرة ظاهرها حق وباطنها حقائق كثيرة لا تكاد تنتهي، وليس كأثواب البصل كل ثوب ينزع عن مثله إلى النهاية. والأديان هي المعلم الأول، هي أول خطاب للإنسان بأن يفكر من خلال طرحها أجوبة لأسئلته المصيرية خارج حيثيات يومه وسنته. فلولا الدين ربما كان يمكن للإنسان أن ينفق عمره يستهلك ويستهلك كأي حيوان، همه تلبية نداء الطبيعة. الأديان تتكلم عن النشأة الأولى والنشأة الآخرة كمحطتين حاسمتين في وجود الإنسان، تجيبان على سؤالين يجب أن لا يكف العقل والضمير عن إثارتهما والتفكير فيهما: من أين أتينا وإلى أين مصيرنا؟ لأنهما شاهدا السؤال الذي بينهما: ماذا علينا أن نفعل في الحياة؟ أسئلة ثلاثة تظل فينا خالدة، أرقت الإنسان ولا تزال، وكلنا تفاصيل تابعة لاختلاف إجاباتنا على هذه الثلاثة. ومن لا يملك إجابات صحيحة عليها يسقط في العدمية، مثلا بزعم أننا لم نوجد لغاية، أو العبثية
بزعم أننا ليس علينا واجب لغاية ما، وقضوا أنه لا البداية ولا النهاية لهما غاية، عدم وعبث، وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، وما لهم بذلك من علم، إن هم إلا يظنون. لأن تحصيل العلم بالغيب لا أداة له إلا السماء بالدين، فالعقل وحده لا يملك أدوات اليقين في الغيب. من أين أتينا وإلى أين مصيرنا؟ من أين أتينا غيب لم نشهده، وإلى أين مصيرنا غيب لا نشهده، ومطلوب من عقلنا سجين الحواس أن يدركها. فاحتيل بإلقاء الحس على مجردات الغيب وتمثيل الغيب تماثيل الشهادة، فإذا ما تجسدت في الأبعاد الثلاثة لعقلنا أعدنا تجريدها بعد التمثيل، واحتفظنا بما اقتنصناه من معانيها بحسب ما تأذن به مطابقة الغيب بالشهادة من بيان. الأساطير كانت البداية، خصوصاً والعقل بعد لما يبلغ التفلسف وقوة التجريد، لأن الأساطير تعتني ببيان القضايا الأولى في إجابة السؤالين من أين بدأنا وإلى أين ننتهي. الأساطير آيات الأولين في بيان الغيب وبيان القيم، فكانت تمثل قوى الخلق الطبيعية الأولى برجال ونساء، فكأنهم أناس وما هم بأناس، فيظهرون كآلهة وما هم بآلهة. ذلك أن دين الخصب القديم دين سماوي، دين الخصب القديم دين سماوي، الخصوبة قدس أقداسه، الخصوبة في المرأة والأرض والمطر والابتكار والانتشار، إذ هي ضرورات البقاء في عالم يهدد بالفناء لمخلوق ضعيف إلا من الذكاء. ثم لما ذهبت دواعي الخوف وانتشر الإنسان وتمكن وصارت له الهيمنة، نسخت بعثات الأنبياء دين الخصب. ونظراً لأهمية قصة الخلق الأول في معرفة أجوبة الأسئلة المصيرية من أين بدأنا وإلى أين ننتهي، اعتنت بها كل الأديان القديمة ما قبل الرسل واللاحقة حين بعثت الرسل، وهي قصة متقاربة، مما يدل على وحدة مصدرها سواء في الأديان القديمة ما قبل الرسل أو في أديان الرسل. والقديمة منها كلها تقوم على قاعدة تجسيد القوى بشراً. ثم لما نضجت الثقافة والعقول خوطبت عنها كعلوم وثقافة. وكما كانت المدونات الدينية القديمة تعتني بالمجاز بل تقوم عليه، نظراً لكون العقل الإنساني في بداياته لم يتمرس في فهم التجريد والمجردات، فكذلك كل كتب السماء
ظلت تعني بالمجاز الذي يبين الحقيقة في صور ليسهل إدراكها، لا أنه يخيل الأمور كذبا في مجازات متخيلة. كذلك بقيت الأديان تضرب الأمثال وتجسد المعنويات في المحسوسات، وتسوق عبر الحاضر بقصص الماضي موعظة. وكان عيسى عليه السلام يكثر من التمثيل والتشبيه ليفهم الناس كلهم، فكان أكثر مواعظه قصص وحكايات. والقرآن استعمل الأمثال والصور المجازية ليوضح بها الحقائق، وعدم فهم التمثيل والمجاز في الكتب السماوية خلق مشكلة لا تزال قائمة. فهناك من تمسك بالمثال على أنه المثيل عينه، فعبدت قوى الطبيعة على أنها آلهة. وهناك من أنكر الوجود الحقيقي للمثيل وقال إنما المثيل لبيان معنويات لا حقيقة لها. وشيء من هذا أخرج به المسلمون بعضهم بعضا من الدين. فهل يد الله يد كأيدينا، أم لا حقيقة لها إلا معناها من القدرة والاستطالة؟ أم هي يد لا كأيدينا، يد تليق بما يليق بالله؟ فلا تندهش إذا علمت أن من المسلمين من صورة الله في عقله تماثل الإله أبولو الإغريقي، شاب أمرد قطط الشعر، واعتقد في رجليه نعل من ذهب، في روضة خضراء. ما هو منطق المثل القرآني وما هي غاياته؟ لما تسمع مثلهم كالحمار، ترى ما سيكون موقفك وشعورك لو أن أحدا شبهك في رفاهيتك، كنت مرفها، فقال إنه كالخروف أينما مال اتقى الأرض بصوف مثل. هل ستقبل التمثيل أم ستراه سخرية واستنقاصا؟ الظن أنها الثانية. هل مراده من المثل أنك كالخروف في سائر أحواله، أم إنه يرمي لبيان أنك لما كنت محاطا بالنعمة كان كل حال لك تنقلب فيه حال نعيم، كالخروف في صوفه يريحه صوفه على أي جنب جلس؟ فما الذي يصرف ذهنك للوجه السيء من المثل غير المراد منه؟ ذلك لأن الخروف مستحقر في ثقافتك، ولو كنت من قوم يبجلون الخروف لما وجدت المثل منافيا لذوقك. فلو كنت هندوسيا وخوطبت بيا أخ البقرة أو يا صاحب البقرة، فقد لا تجدها سبة، على عكس فيما لو كنت يهوديا ومخاطبك مسلما. فالتوقير والتحقير لا يعود لحقارة ذاتية في الحيوان أو
فشعورك بالاحتقار حين يضرب لك مثل بالذباب والكلاب والحمير لأنها محتقرة عندك، ولو ضربت مثلا بالأسد والصقر لطربت إن كنت عربيا، مع أنه في واقع الخلق لا فضل للأسد على الذباب والكلاب، فلكل مخلوق مواهبه ودوره المنوط به في الطبيعة، ولكننا نسقط أنفسنا على بعضها إعجابا أو نفورا تبعا لموضع افتقارنا وافتخارنا أو احتقارنا. فافتقارنا للشجاعة يبجل فينا الأسد لأنه محفز لنا عليها، واحتقارنا للبلادة يحقر عندنا الحمار إذ نظنه بليدا وما هو كذلك. وإذا مثلت بالنحلة تسر وتسخط بالدبور، فقبولنا واستنكارنا لما يضرب لنا مثلا عائد لثقافتنا ونظرتنا حول ما مثلنا به، انشراح بالمرضي وانقباض بالمسخوط. البعض أنكر على القرآن ضربه الأمثال للناس بالذباب والكلاب والحمير مما يحتقرون، إذ ظنوا بها التحقير أو ما ينافي الظرافة والذوق، والبعض آمن بذلك على أنه أمر حسن، أي أن هذه الأمثال للتحقير وهذا أمر حسن، فعمل به فاحتقر من ضربت لهم مثلا، معتقدا أنه من الحق تحقيرهم، فكأنها دعوة لسوء الخلق مع الضالين والعاصين والكافرين والفاسقين، فكانت لذلك آثار سيئة في فهم منطق القرآن وغاياته. هذا الفهم الخاطئ يؤدي إلى مواقف سلبية في معاملة الواقع والقرآن. الأمثال في القرآن ليست موجهة لمن هو خارج سياق جدلها الرسالي الأول بين خالقهم وبينهم، هذا أولا. فكما كان شأن الكلام في الكافر في مواضع سابقة فهو كذلك في غيره، فكل الكلام موجه لأفراد معينين مخاطبين لهم علاقة بالمؤمنين وبرسالة الله لعباده، سواء كانوا منافقين أو يهودا أو كفارا أو مشركين أو مؤمنين. والقرآن يضرب لهم أمثالا تكشف لهم الوجه والوجه ليعتبروا بها، فإذا قال يصف المنافقين: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم، فهو لا ينطبق على كل منافق في الدنيا ولا حتى في منافقي عصر الرسالة، فما كل منافق يعجبك قوله وطلعته، وإنما يعني فئة منهم متصفة بذلك. وثانيا هو يضرب المثل لا ليسخر أو يحقر ويحقر، فالله لا يجهل على أحد من خلقه، وإنما دعوة موجهة لأصحابها لأن يرتقوا عما لا يليق بإنسانيتهم، فهي دعوة للمعني بأن يرتقي لا دعوة لاحتقاره. اللغة
والفكر وجهان لعملة واحدة، فلا تفكير إلا بلغة، فاللغة هي مادة التفكير وأداته. في فترة معاداة اليهود في أوروبا تعددت معاني كلمة يهودي باللغات الأجنبية إلى عدد من الدلالات المرذولة، من البخل واللؤم والمراباة والأنانية والغدر، فصارت يهودي ككلمة تعني اللؤم. يعني إذا أردت أن تقول لئيم تقول يهودي، بخيل يهودي. يتخاطب الناس بها غافلين عن أصلها، واحتاجوا لحملات ضد ما سمي معاداة السامية لإماتتها من العقول والألسن. مثل ما بدأت الآن لفظة مسلم تكتسب دلالات أخرى عند الغربيين كالتوحش والإرهاب. وحين تكتسب الكلمة دلالات فإن العقل يستخدمها في دلالاتها، ويتكون سلوك وانطباع وموقف على ضوئها، فالكلمة تتجول في الناس ثم تدخل القاموس. ولهذا فمعرفة اللغة والاحتراس من مداليلها المحرفة جزء مهم من الوعي. في البلدان المختلطة قد يشار بمسمى عرقية ما أو مذهب ما إلى معاني كالغباء والكذب والخيانة، فيوصف كل خائن مثلا بأنه كذا عرق معين أو مذهب معين من مسميات الأعراق والمذاهب. وهكذا في الغباء والبلادة والمكر والغش أو الجمال والأناقة وغير ذلك. فبدلا من أن يعبر عن الغباء بلفظه يكنى عنه بجنسية من الجنسيات. فالألفاظ لها رحلة في الحياة قد تنقلب مداليلها أو تتعدد تأثراً بالتاريخ والسياسة والثقافة والاجتماع، لتعود تسهم في صنع السياسة والثقافة والاجتماع كما صنعوها في عملية جدلية لا تتوقف. ولهذا فمن المهم حين قراءة القرآن التمسك بدلالة المعنى اللغوي وقت النزول لا بعده. وهنا كذلك ينبغي الاحتراس من معاجم اللغة، حيث لا يتقيد بيانها لللفظة بتاريخ محدد، فتتعدد المعاني غاضة عن التاريخ. علماء اللغة يؤكدون أن الألفاظ كثيرا ما تتطور استخداماتها من معنى لمعنى آخر مقارب لمعناها الأول أو حتى مناقض له، ويعدون الدين سببا من أسبابه. فقد يضفي الدين على كلمة ما معنى مخصوصا كما تحدثنا في الكافر. وظهور مخترعات جديدة سبب آخر غير الدين تطور لفظا لمعنى جديد كقطار مثلا ودبابة. وكذلك مراعاة مشاعر الذوق يبدل المعاني كتسمية الأعمى بأبي بصير. إن إساءة التعامل مع الرمز، الكناية، الاستعارة، المجاز، أيا ما تريد، هو مما يفسد التعامل السليم مع الرمز. فمثلا إذا قرأت قصيدة الشاعر أمل دنقل لا تصالح، يقول: لا تصالح ولو منحوك الذهب.
أترى حين أفقأ عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما هل ترى؟ هي أشياء لا تشترى. هل يصير دمي بين عينيك ماء؟ إنها الحرب قد تثقل القلب، لكن خلفك عار العرب. لا تصالح ولا تتوخى الهرب. هذه وصايا كليب للمهلهل ابني ربيعة أخيه من ملحمة البسوس. وطبعا أمل دنقل لا يريد سرد البسوس، وإنما يرمز للموقف العربي من إسرائيل، وهو يمجد المهلهل في إصراره على الحرب 40 سنة بحسب الملحمة. فلو قال قائل إن المهلهل اللي هو الزير سالم كان زير النساء، محبا للخمر، قاسيا، متعصبا، أفنى أهله في الثأر، وأراد بذلك أن يرد حكمة دنقل في رمزه، فإنه يفكر من خارج الرمز ويستعيد الواقع الذي خرج منه الشاعر محلقا ليعالج قضية حية تمس كرامة الأمة. فمن الخطأ أن نعيد الرمز إلى جوانب الواقع التي تغافلها النص قصدا. فلو ضربت مثالا لرجل بوفاء الكلب فغضب منك لأنك شبهته بالكلب، فهنا تقع المشكلة والإشكال. ففي الوقت الذي انتقيت من الكلب أجمل ما فيه، والذي تقتنيه الناس لأجله وهو الوفاء، ذهب هو إلى نباح الكلب ونجاسته. فاستقذارهم للكلب جعلهم يرفضون وفاءه أن يوصفوا به، لأن لوفائه جيران سوء في ذوقهم. ولا ينطبق ذلك على الأسد، فمن شبه بالأسد تهلل للشجاعة والإقدام، ولا يذهب عقله للأنانية والكسل وأكل الصغار والاتكال على زوجاته في الرزق والغارة على عوائل الآخرين. أليست هذه من طباع الأسود؟ بنفس هذه العقلية اعترض المستظرفون على أمثال القرآن حين ذكر الذباب: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. أو في غيرها من الحشرات كالنحل والعناكب. فأجابهم القرآن بقوله سبحانه: إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. ذلك أنهم بترفعهم وادعائهم الظرافة عمي عن التقاط الحكمة فيما يستقبحون من الأشياء، بينما الله سبحانه لا ينظر للبعوضة والذبابة والعناكب وهو خالقها نظرتهم، فهو يعلم كم اكتنز فيها من القدرة والحكمة والدلالة والعبرة، حتى لو أن الناس صرفت أعماراً في دراستها ما استقصتها. وهؤلاء المعتنون لقواعد اللياقة والظرافة في ألفاظهم كطبقة أرستقراطية تراهم يهينون عبيدهم وإماءهم أو من هم أدون من مقاماتهم الاجتماعية، ويحقرونهم ويسخرون منهم، فهم مزيفون في تمظهرهم بالتمدن.
ومن هنا ننطلق لفهم موقف اللفظ القرآني في ضربه الأمثال والتشبيهات بالحشرات والحيوانات لبيان مسلك أو موقف إنساني لفئة معينة من الناس أو لموقف معين من المواقف، مما قد يفهم الآن على أنه احتقار لجنس الإنسان أو لفئة ما منهم. فهناك ألفاظ وأوصاف أطلقها القرآن على حالات ثقافية وسلوكية واجتماعية قد تفهم على أنها احتقار واستنقاص للإنسان غير المؤمن، كما كان الأرستقراطيون العرب يعتبرون مجرد ذكر الذباب شيئا مقرفا، مثل لفظ شر الدواب، ولفظ الأنعام كالأنعام، ولفظ كالكلب، ولفظ كالحمار. فلننظر لبعض هذه الأمثلة. هل يريد بها القرآن احتقار جنس من الناس أم تنبيه لفعل وموقف من المواقف ليمنعهم منه، لئلا يخرجوا به من كرامة الإنسان إلى مراتب غيره من الحيوان؟ سنكتفي اختصارا بمثال واحد، تاركين الأمثلة الأخرى لمكان أنسب إن شاء الله. ما هو الفرق بين المدلول القرآني للدابة والاستخدام الشائع للفظ دابة؟ شر الدواب: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. إن لفظ دابة هو مما تحول عبر الزمن في دلالاته، فقد كان معناه حين نزول القرآن كل ما يمشي على الأرض من المخلوقات، ثم وفي مرحلة ما صار يطلق على خصوص ما يركب ويحمل عليه من الحيوانات كالبغال والحمير والجمال. ومن لا يعلم ذلك قد يفهم من قوله تعالى إن شر الدواب هو لفظ تحقير ووصف لفئة من الناس بأنهم دواب، أي بغال حمير جمال. لو تابعت الآيات التي وردت فيها لفظ دابة دواب لوجدت أنها مسوقة للدلالة على الاحترام والقدرة والتفضل. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بث الدواب آية لقوم يعقلون. فهذا الغنى المدهش المبهر في كثرة تعدد أنواع الدواب، وكل نوع منها يشارك قرينه في صفات ويفترق عنه في صفات تبلغ حد الإعجاز عن حصرها وإدراكها، وكلها في طبائعها متكاملة في وظائفها في الحياة، يعرضها القرآن عنوان تبجيل واقتدار تستحق التعظيم من كل عاقل. آية أخرى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهنا يلفت إلى أن التعدد الذي لا يكاد
يحصر في أنواعها وأصنافها وتعدادها الدواب، وكلها ضيوف على موائد الرحمن، مكفولة أرزاقها، وارتزاقها في نفسه معادلة تحفظ وجودها واتزانها في الطبيعة على قاعدة الآكل والمأكول، لتتزن مدخلات ومخرجات الطبيعة بما يقيم الخلود النوعي والتوازن الطبيعي، حتى عد العلماء فقدان نوع منها يترك ثغرة في اتزان الطبيعة، فيعز عليهم أن ينقرض نوع منها. وفساد الإنسان تسبب في انقراض أنواع كثيرة جدا، والطبيعة تعاني من فقدان دوابها لأنها حافظات التوازن. مثال آخر، آية أخرى: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وهذه دابة مقدسة الدلالة، لا أنها هي مقدسة، سيقت في دلالة مقدسة لا تزال في كنه الغيب، والناس فيها يخرصون بما لا يعلمون. فانظر إلى موضع قداستها وهديها، لم ينافيه أن توصف بالدابة، فلفظ دابة لم يكن يعني البغال والحمير وما يركب ويحمل عليه، فهذا المعنى مما تحول لاحقاً. فكل المواضع التي وردت فيها لفظ الدابة كانت موقرة ومحترمة، وفي هذه الآية شر الدواب لفظة، إن شر الدواب لفظة مثالية للتقريع واستهجان العمل الغريزي المخالف للإنسانية في صفاتها وسلوكها. فأحيانا هي عظة لإيقاظ الإحساس، وأحيانا هي لإيقاظ الضمير، ومطلبها التعقل. تقال لاستنهاض الوعي وليس للتحقير. إنها على العكس من مهانة الإنسان، بل هي تكرمه وتطلب منه أن لا يكون كغيره من الدواب التي لا تسمع ولا تعقل، بينما هو ليس كذلك ولا ينبغي له أن يكون كذلك. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. هذا هو التوجيه المطلوب من الآية. ثم يأتي التمثيل: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. آية تطالب الإنسان بالحرية والاستقلالية. إذا كنت غير مقتنع بأمر، فإذا سئلت عنه فقل إنك غير مقتنع به، ولا تقل نعم سمعنا وأنت تضمر الخلاف وهم لا يسمعون. قل كلمتك واسمع الرد، وخذ واعطي، وكن على استعداد لقبول الحق إذا تبين. فإن شر الناس الصم عن السماع للآخر، البكم عن حوار الآخر. فمن مثل هؤلاء المنغلقين في كهوفهم الخاصة، الرافضين للأخذ والعطاء، الظانين في الناس ظن السوء، ينبت الشر وتنبت الفرقة والمذاهب والأحزاب والرفض لدعوة الحق. شكرا لاستماعكم، ونلقاكم في حلقة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.